الاسبوع ده كان مليان طاقة وعلم وتحفيز حقيقي من القلب للقلب، وعلشان كده بقى حبينا نجمع لكم الثلاث فيديوهات الاقوى في مكان واحد علشان تكمل الرحلة بكل ثقة وقوة. علشان كده بقى اهلا بيكم في اول حلقة من سلسلة تجميعة الاسبوع على قناة تطوير الذات. عندنا في الاسبوع ده ان شاء الله هتلاقي نصايح ذهبية للثانوية العامة، وده طبعا علشان تعرف تذاكر صح وتدخل اللجنة وانت القائد مش الضحية، وكمان ازاي تتعلم اي حاجة بخطوات علمية سهلة وبسيطة، وازاي تخلي دماغك حليفك مش خصمك، وكمان ازاي تكون قائد فريق ناجح وتبني ناس تقود معاك مش بس تنفذ اوامرك. ولو انت بقى اول مره تشوفنا ما تفوتش الفرصه دي يا بطل، واشترك في القناه وفعل الجرس علشان توصلك حلقاتنا كل سبت واثنين واربع، والحلقه المجمعه بقى اللي بننزلها يوم الجمعه ان شاء الله. ودلوقتي بقى سيبكم تستمتعوا بحلقه الاسبوع، وما تنسوش تقولوا لنا رايكم ايه في الموضوعات دي، ويا ريت تكتبوا لنا في التعليقات عاوزين نتكلم عن ايه في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. في الاول كده لازم تحط في دماغك ان انت مش لوحدك، وانك تقدر تكمل وتوصل وتكسر اي خوف جواك. انا مش جاي اقولك ذاكر قد ايه ولا تحل كام امتحان، انا جاي اقولك تجهز نفسك صح من جوه قبل ما تشتغل من بره. هقولك هنا على 7 خطوات كل واحده فيهم معموله بطريقه مختلفه، تحفيزيه وعلميه وفيها عمق كده يوصلك لقلبك مش بس دماغك. ولو انت بقى من الناس اللي تعبت من الفيديوهات اللي بتقول نفس الكلام، فخد نفس بقى كده واهدى وركز معايا لحد الاخر، لانك هنا هتلاقي ان شاء الله الكلام اللي بتدور عليه بقالك كتير قوي. بس قبل ما نبدا كده يا ريت تدعمنا لايك وتشترك في القناة لو لسه مشتركتش. ودلوقتي بقى يلا بينا نخش على الخطوات السبع. الخطوة الأولى معانا النهاردة هي طلع الخوف من دماغك. كلنا بنخاف من حاجة اسمها الثانوية العامة، وعلى فكرة الخوف ده كويس جدا، لأنه معناه إن أنت فاهم إن اللي جاي كبير قوي، وإن الموضوع مش سهل، وإن أنت مش عاوز تضيع الفرصة دي من إيدك. بس في نفس الوقت بقى لازم تبقى عارف إن الخوف لو زاد عن حده بيبقى هو نفسه العقبة اللي بتمنعك توصل. لازم تعرف يا صاحبي إن اللي بيغرق السفينة مش المية اللي حواليها، لا خالص، اللي بيغرق السفينة هي نفس المية بس لو دخلت جواها. وأنت بقى دلوقتي مشكلتك مش في المواد ولا في عرض الصفحات ولا حتى في الامتحان، مشكلتك الحقيقيه يا بطل ان انت سايب الخوف يدخل جواك ويعشش. الخوف طاقه بس لازم تعرف تسوقها، وهنا بقى العلم بيقول ان الخوف في الاساس هو رد فعل طبيعي من المخ، لانك لما تحس ان في خطر فالجزء المسؤول عن النجاه في دماغك واللي هو الاميجدالا بيشتغل اوتوماتيك، وبيبدا يدي اوامر غريبه للجسم، زي مثلا زود ضربات القلب وسرع التنفس وركز على التهديد ووقف التفكير المعقد. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت لما تخاف دماغك بيحولك لوضع الهروب او الهجوم، ودي حاله مناسبه جدا لو في اسد مثلا بيجري وراك، مش لو عندك امتحان بعد شهر. فانت بقى لما بتخاف من الامتحان بتدخل جسمك في حاله طوارئ، وكل ما تفتكر مستقبلك او نقطه نسيها او ماده متاخر فيها، الاميجدالا بقى بتشتغل وتخلي جسمك مشغول بالقلق بدل ما يكون مشغول بالمذاكره. لازم تعرف يا صاحبي ان في فرق كبير جدا بين اللي بيجري من الخوف وبين اللي بيجري ورا حلمه. كمان يا صاحبي لازم تعرف ان ربنا سبحانه وتعالى خلقك حر، مش حر في الظروف لكن حر في اختيار رد فعلك. يعني انت مثلا ممكن تكون محطوط في امتحان صعب او في ضغط حواليك او في مثلا خوف، بس عندك اختيار، يا اما تسيب كل ده يكسرك، يا اما تقول انا هاخد بالاسباب واسيب النتائج على ربنا سبحانه وتعالى، بس انا مش هقعد خايف. لازم تحط في دماغك يا صاحبي ان ربنا عمره ما طلب منك تكون الاول، لكن طلب منك تكون صادق في سعيك. الخطوه الثانيه بقى معانا النهارده هي ذاكر بتركيز مش بس بكميه. في ناس بتقعد 10 ساعات على الكتب وتخرج في الاخر مش فاكره اي حاجه ولا حتى عنوان الدرس، وناس تانية بتذاكر ساعتين وتطلع حافظه وفاهمه اكتر من اللي قاعد يوم بحاله. طب ازاي بقى الكلام ده؟ بص يا بطل، لازم تعرف ان الموضوع مش بالوقت، الموضوع بالعقل. المذاكرة الصح مش في انك تدفن نفسك جوه الكتاب، المذاكرة الصح يا صاحبي ان انت تعرف تشتغل على دماغك مش تضغط عليها. وهنا بقى لازم تعرف ان المخ مش طوبة، المخ ماكينة ذكية جدا. في مبدأ يا صاحبي في علم النفس التربوي اسمه منحنى النسيان. العالم الالماني إبنجهاوس عمل دراسة اكتشف فيها ان الانسان بينسى 70% من المعلومات اللي خدها خلال اول 24 ساعة. يعني مثلا لو انت قعدت تذاكر النهارده 6 ساعات وكنت مثلا مش مركز، فبكره هتكون ناسي اغلب اللي قريته، وده معناه ان الوقت مش كل حاجة. التركيز يا صاحبي هو الاساس هنا. لازم تعرف ان التركيز بيبدا قبل ما تمسك الكتاب اصلا. ايوه يا بطل زي ما بقول لك كده. ومن هنا بقى هو قبل ما تمسك الكتاب نفسه في حاجات لازم تجهزها كويس جدا، ومنها مثلا مكان ثابت للمذاكره. يعني انت مثلا لو بتذاكر على الكنبه مره وعلى السرير مره وفي المطبخ مره، فمخك بقى هنا مش هيكون في مود معين يركز فيه. العلم بيقول ان المكان الواحد بيخلق ارتباط شرطي في دماغك. يعني انت مثلا لو خدت ركن معين في البيت وقررت ان هو مكان الجد، فكل مره هتقعد في نفس المكان مخك هيبعت اشاره
السيطرة ان ده وقت المذاكرة. طيب ازاي بقى تبدأ؟ اول حاجة يا صاحبي ما تبدأش وانت لسه موبايلك في ايدك، لان ما ينفعش تبدأ مذاكرة وانت لسه عامل سكرول على فيسبوك او على تيك توك، وده لان المخ بياخد وقت علشان يتحول من وضع الاستهلاك لوضع الانتاج. وابدأ يا صاحبي بحاجة بسيطة، زي مثلا انك تقرا اول عنوان وتكتب تحته مثلا سؤال، هو الموضوع ده بيتكلم عن ايه؟ بكده يا بطل انت بتحفز جزء في دماغك اسمه القشرة الجبهية الامامية، وده على فكرة المسؤول عن الفهم والتحليل. الخطوة الثالثة بقى هي طور نفسك قبل ما تطور درجتك. في فرق كبير جدا بين طالب كل همه اجيب كام وطالب تاني بيفكر انا عاوز اكون مين بعد الثانوية العامة. الاول بيذاكر من بره مضغوط ومتوتر وكل يوم حاسس انه بيتحاسب، اما التاني بقى بيذاكر من جوه وعارف هو بيعمل كده ليه وعايش الرحلة دي بفهم وحكمة. وعلشان كده بقى يا بطل الخطوة الثالثة مش في الكتاب، الخطوة الثالثة فيك انت. من الاخر يا صاحبي اعرف نفسك تبني نفسك، يعني قبل ما تحط خطة للمذاكرة حط خطة لتفكيرك انت، وقبل ما تطور عدد ساعات الشغل طور شخصيتك اللي بتشتغل. العلماء بيقولوا ان النجاح الحقيقي بيبدأ من الوعي بالذات، يعني لازم تسأل نفسك اسئلة مهمة، ايه اكتر وقت بكون فيه منتج؟ وايه اللي بيشتتني؟ ولما بحس بالضغط بيكون ايه رد فعلي؟ وايه هدفي اصلا من السنة دي؟ الهدف اللي بجد يا صاحبي مش الهدف اللي عشان خاطر الناس. السؤال ده لو جاوبت عليه بكل صدق هيغير كل طريقة مذاكرتك وحتى طريقة تعاملك مع الحياة. لازم تعرف يا صاحبي ان انت دلوقتي مش مجرد طالب، انت مشروع انسان. بص يا صاحبي انت دلوقتي في سن خطر جدا، سن بيكون فيه الانسان النسخة الاولى من نفسه. انت يا صاحبي دلوقتي في مرحلة تشكيل الهوية، ودي على فكرة مرحلة بيمر بيها كل شاب او بنت، بيحدد فيها هو مين وبيحب ايه وبيفكر في مستقبله ازاي. فلو قضيت بقى السنة دي كلها بتجري ورا الدرجات من غير ما تبص جواك، يبقى انت بتهرب من اهم سؤال في حياتك، انا بذاكر ليه وعلشان اوصل لفين. لازم يا صاحبي تحط في دماغك ان الهدف مش الكلية، الهدف هو الرسالة. ناس كتير فاكرة ان النجاح هو تدخل كلية قمة وخلاص، بس الحقيقة بقى ان النجاح مش عنوان شهادة. النجاح يا صاحبي ان انت تكون انسان فاهم نفسه ورايح في طريق بيفيد بنفسه والناس. يعني مثلا لو دخلت كلية هندسة او طب بس طول عمرك تعبان ومش بتحب المجال، يبقى الكلية ما كانتش هدف، دي كانت فخ. لكن بقى لو دخلت كلية مش مشهورة بس لقيت نفسك فيها واشتغلت وطورت من نفسك وكبرت، فانت هنا بقى بقيت ناجح، نجاح حقيقي. لازم تعرف يا بطل ان النجاح مش شهرة، النجاح رسالة. الخطوة الرابعة بقى يا صاحبي هي السيطرة على التوتر. انت دلوقتي في اكتر وقت الضغط فيه بيكتر والتوتر بيزيد وكل الناس حواليك بتزعق وتقول ذاكر ذاكر. الوقت بيجري بس محدش بيسأل ازاي اذاكر وانا مخي مش مستقر، ازاي اركز وكل حاجة جوايا مضطربة. وهنا بقى يا صاحبي بتيجي الخطوة الرابعة واللي من غيرها كل اللي فات ملوش معنى، وهي السيطرة على التوتر. لازم تعرف يا صاحبي ان السيطرة على التوتر مش رفاهية، ده اساس نجاحك. بس اول حاجة كده لازم تعرف ان التوتر طبيعي جدا. خلينا كده اقول لك على معلومة مهمة جدا، التوتر مش دايما حاجة وحشة، لان في حاجة في علم النفس اسمها منحنى يريكس دوتسون. المنحنى ده بيقول ان شوية توتر خفيف ممكن يحفزك ويزود تركيزك، بس التوتر ده لو زاد عن حده بقى هنا بقى بيحصل العكس، مخك بيقفل والطاقة بتقع وكل حاجة بتتلخبط. يعني التوتر يا صاحبي في الاصل مش عدوك، لكنه زي الملح كده في الاكل، لازم يكون موجود بس بنسبة معينة. لازم تعرف يا صاحبي ان التوتر بيبدأ من التفكير مش من الاحداث. يعني مثلا تلاقي واحد يقول لك انا متوتر علشان الامتحانات قربت، بس الحقيقة بقى ان الحدث نفسه مش هو اللي بيسبب التوتر، ده رد فعلك للحدث هو السبب. يعني مثلا في طالب لما يسمع كلمة الامتحان قرب بيخاف ويقلق ويقعد يعيط، وطالب تاني بيسمع نفس الجملة فبيصحى اكتر ويبدأ يشتغل بكل تركيز. الاتنين يا صاحبي هنا حصل لهم نفس الحدث لكن الاستجابة كانت مختلفة تماما، وده لان اللي بيحدد التوتر هو تفكيرك مش الظروف. فلو عايز بقى تتحكم في التوتر لازم تبدأ من دماغك مش من جدولك. الخطوة الخامسة بقى يا صاحبي هي لازم تعرف ان المراجعة مش تكرار، ده اسمه فن تثبيت المعلومات. كتير من الطلبة اول ما بيقرب الامتحان يقول لك انا هقفل على نفسي واقعد اراجع ليل نهار، بس بقى لما تيجي تراجع فعليا بتحس ان انت بتلف في دايرة بتعيد فيها نفس الكلام وبتنسى تاني وبتبذل مجهود جبار، والنتيجة بقى في الاخر يا صاحبي بتبقى قليلة جدا. طب ليه بقى الكلام ده؟ بكل بساطة يا صاحبي لانك لسه ما فهمتش الفرق بين المذاكرة والمراجعة. اول فرق يا صاحبي بين المذاكرة والمراجعة هو ان المذاكرة يعني بناء المعلومة، لكن المراجعة بقى معناها تثبيت المعلومة. يعني انت لو ذاكرت وما راجعتش كأنك بتبني بيت من غير سقف. طيب حابب هنا بس كده اقول لك ان في 3 انواع للمراجعة علشان ما تتوهش ولا تحتار، وعاوزك يا صاحبي تاخد بالك منها كويس جدا. اول نوع من انواع المراجعة هي المراجعة قصيرة
قصيرة المدى، بيقولوا عليها يا صاحبي المراجعة اليومية. يعني بعد ما تذاكر أي درس راجعه تاني في نفس اليوم أو تاني يوم بالكتير قوي، لأن المراجعة دي بتأكد على المعلومة وهي لسه سخنة كده. تاني نوع بقى من أنواع المراجعة هي اسمها المراجعة متوسطة المدى أو المراجعة الأسبوعية. بص يا صاحبي، خصص يوم في الأسبوع كده تراجع فيه كل اللي ذاكرته الأسبوع ده، وده لأن الكلام ده بيربط المواضيع ببعض، كمان بيعمل ترسيخ للمفاهيم. تالت نوع بقى يا صاحبي من أنواع المراجعة وهي المراجعة طويلة المدى. دي يا صاحبي المراجعة اللي بتبقى قبل الامتحانات زي اليومين دول مثلا كده، ودي بقى اللي فيها بتحل امتحانات فعلية وبتشوف مستواك الحقيقي وبتشوف الثغرات اللي انت بتقع فيها. دول يا صاحبي كده كانوا أنواع المراجعة. هقول لك بقى دلوقتي على شوية أدوات كده للمراجعة الفعالة لازم تاخد بالك منها برضه، وهي إن الناس اللي بتمسك الكتاب وتقرا 5 مرات في اليوم مش بتراجع ولا حاجة، لأن ده اسمه التكرار الغبي، لأنهم بيستهلكوا طاقتهم على الفاضي. أما بقى يا بطل الأساليب اللي بتخلي المراجعة فعالة جدا واللي هنتكلم عنها دلوقتي، هي دي اللي لازم تاخد بالك منها وتبدأ تنفذها فورا. منها مثلا الاسترجاع النشط، وده معناه ببساطة يا صاحبي إن أنت تقفل الكتاب وتسأل نفسك إيه هي المفاهيم الأساسية في الدرس ده، وهي الأمثلة اللي جت، وهل ممكن السؤال هنا يجي إزاي. لازم تعرف يا صاحبي إن كل مرة بتسترجع المعلومة من دماغك بتثبت أكتر. تاني اسلوب معانا بقى يا صاحبي هو الخرائط الذهنيه، المايند مابس، ودي ببساطه ان انت تعمل خرائط فيها العناوين والفرعيات بمربعات واسهم، وده يا صاحبي لانه بيربط المعلومه بصريا وبيخلي مخك يتفاعل معاها مش بس يحفظها. كمان يا صاحبي ما تنساش الاسلوب الثالث وهو الشرح لحد تاني، سواء بقى اختك او صاحبك او حتى الحيطه يا عم. الشرح ده يا صاحبي هو اللي بيكشف لك لو في حاجه مش واضحه، لانك لو فهمت صح هتقدر تشرح ببساطه. الخطوه السادسه بقى يا صاحبي هي ازاي تدخل الامتحان زي القائد مش الضحيه. بص يا صاحبي، مفيش شعور اقوى ولا اصدق من ان انت تمسك الورقه وتبص عليها وتحس بجمله واحده بتقولها لنفسك: انا جاهز، انا اقدر. لكن كم واحد بقى فعلا بيوصل للحظه دي؟ كم واحد بيخش اللجنه ومخه صاحي مش مرعوب ولا ناسي كل حاجه؟ اللي بنوصل يوم الامتحان وكاننا ما عملناش اي حاجه اصلا. الاجابه يا صاحبي بسيطه جدا ولكنها محتاجه شغل كبير قوي، وهي ان انت محتاج تدخل الامتحان بعقليه القائد مش عقليه الضحيه. طب يعني ايه بقى عقليه القائد؟ القائد يا صاحبي هو اللي بيبص على كل تفصيله بيعدي عليها كانها تحت سيطرته، عارف ان في حاجات خارجه عن ارادته بس بيركز على اللي في ايده. على الناحيه الثانيه بقى يا صاحب الضحيه هو اللي بيبقى ماشي مع الظروف، سايب القلق يلعب بيه والدنيا تسوقه زي ما تيجي. لازم تعرف يا بطل ان يوم الامتحان مش بس اختبار للمعلومه، ده اختبار لعقلك وشخصيتك وثقتك في نفسك وفي استعدادك كمان. بص يا صاحبي، انت اول ما بتدخل اللجنه جسمك بيبدا يفرز هرمون التوتر اللي هو الكورتيزول، ولو ما عرفتش بقى تهدي نفسك فالهرمونات دي بتاثر على الفص الامامي في دماغك، وده الجزء المسؤول عن التفكير واتخاذ القرارات واستدعاء المعلومات. يعني كل ما توترك زاد كل ما دماغك نفسها هتقفل، وكل ما المجهود اللي عملته في المذاكره والمراجعه بيستخبى ورا ستاره القلق. لكن بقى لو قدرت تسيطر على توترك فهرمونات التركيز زي الدوبامين والنور ادرينالين هتشتغل، وساعتها بقى يا صاحبي عقلك هيبقى زي القائد اللي قاعد في غرفه العمليات. طب تعمل ايه بقى بالظبط؟ بص يا صاحبي، في خطوات عمليه لليوم ده، منها مثلا حضر من الليله اللي قبلها بس بذكاء يا صاحبي، وبلاش تذاكر حاجات جديده قبل النوم، واعمل مراجعه خفيفه كده للحاجات المهمه اللي بتطمنك، وما تنساش تنام بدري حتى لو حسيت ان انت مش نايم نوم عميق، وده طبعا لان الجسم هنا محتاج يرتاح. وقبل الامتحان بقى يا صاحبي قوم بدري كده بقى وتنفس وخد نفس عميق كده من انفك وطلعه من بقك، وكرر الكلام ده كده كذا مره. وما تنساش يا صاحبي تصلي الصبح كده قبل ما تمشي، واسال نفسك يا صاحبي السؤال ده: ايه اسوأ حاجه ممكن تحصل؟ كتير من خوفنا يا صاحبي بيجي من وهم، بس اسال نفسك تاني برضه: ايه يعني لو نسيت سؤال؟ ايه اللي هيحصل لو انا مش فاكر القانون ده؟ لو سالت نفسك يا صاحبي الاسئله دي هتلاقي ان اغلب السيناريوهات اللي انت خايف منها مش نهايه العالم ولا حاجه، وده على فكره بيهديك تلقائيا. واول ما تمسك ورقه الامتحان بقى يا صاحبي اقرا الاسئله كلها الاول حتى لو بسرعه، لان ده بيخلي عقلك يبدا يربط بين المعلومات حتى قبل ما تجاوب، وبيطمنك ان في اسئله انت فعلا عارفها. فهنا بقى يا صاحبي التوتر بتاعك بيبدا يقل، وابتدي باللي انت عارفه كويس، لان النجاح في البدايه بيزق لقدام. وانت كمان يا صاحبي لما تجاوب سؤالين كويسين دماغك بتبدا تشتغل بكل ثقه، وده بيأثر على ادائك كله. وما تقفش يا صاحبي عند سؤال وقفك، لازم تعرف ان من علامات القائد انه بيعرف يتجاوز مش بيتعطل. ابقى لف يا صاحبي وارجع للسؤال ده بعدين، لان ممكن عقلك يفتكره بعد شويه من غير ما تحس لو جاوبت على سؤال تاني شبهه. الخطوه السابعه بقى يا صاحبي هي سيب النتيجه على جنب وكمل رحلتك. كتير من الطلبه بيوصلوا للحظه كده بعد الامتحانات وهم في
قمة القلق، وهي بقى طب لو انا جبت اقل من اللي انا عايزه، طب لو انا ما دخلتش الكلية اللي حلمي فيها، طب لو الناس شافتني فشلت. ووسط الزحمة دي كلها بينسوا الحقيقة الأهم، وهي إن الثانوية العامة محطة مش نهاية ولا بداية، هي جزء يا صاحبي من طريق أطول بكتير اسمه حياتك. خليني أقول لك يا صاحبي على حاجة مهمة كده، الناس يا صاحبي اللي ناجحين النهاردة في ناس منهم ما جابوش مجموع عالي ولا حاجة، وفي ناس دخلوا كليات ما كانوش أصلا يحلموا بيها، بس الفرق يا صاحبي بينهم وبين غيرهم إن هم ما وقفوش. لازم يا بطل تفصل النتيجة عن نفسك. مشكلة كبيرة جدا ان انت تربط قيمتك كمخلوق وانسان بالنتيجة اللي هتطلع. يعني انت لو نجحت تبقى جامد، ولو ما جبتش مجموع تبقى فاشل. شيل الكلام الفاضي ده يا صاحبي من دماغك، لان النتيجة هي نتيجة لحظة مش نتيجة عمرك. ولو انت بقى لسه هنا يا صاحبي فما تنساش تشترك في القناة وتعمل لايك للفيديو، والمرة تقولي رايك ايه في الحلقة دي، وحابب نتكلم عن ايه في الحلقات اللي جاية ان شاء الله. وبس كده، اشوفكم بخير. كم مرة حاولت تتعلم حاجة جديدة، سواء لغة او مهارة او حتى فكرة بسيطة، ولقيت نفسك بتقابل نفس المشاكل، بتذاكر وتحفظ بس بعد كام يوم بتنسى كل اللي اتعلمته، وكمان بتحس ان دماغك مش مستوعبة او ان الموضوع كبير جدا عليك ومعقد. ساعات بتحس ان انت بتشتغل على نفس الحاجة آلاف المرات ومفيش اي فايدة، وده طبعا بيخليك تفقد الحماس والشغف وترجع تسيب كل حاجة وتبدأ من الاول. احب اقول لك بقى يا بطل ان المشكلة دي مش في ذاكرتك ولا في قدراتك خالص، المشكلة في الطريقة اللي بتتعلم بيها اصلا، لان اغلبنا مش متعلمين ازاي نذاكر صح وازاي نخلي دماغنا يشتغل معانا بدل ما يعاندنا. وده بقى يا ابطال اللي هنتكلم عنه النهارده ان شاء الله بالظبط. هنا هنعرف مع بعض 7 خطوات علميه سهله وفعاله جدا، وده طبعا علشان تتعلم اي حاجه في وقت اقل وبمجهود اقل، وكمان هتثبت المعلومات دي جوه دماغك علشان تستخدمها وقت ما تحتاجها. بس قبل ما نبدا بقى، لو انت مهتم فعلا بتطوير نفسك وتنميه مهاراتك، اشترك دلوقتي في القناه وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. وكمان لو عجبك الفيديو يا صاحبي ادعمني بلايك وشير علشان نوصل لاكبر عدد ممكن من الناس اللي عايزه تتعلم وتنجح. ودلوقتي بقى يا بطل يلا بينا نبدا الرحله دي مع بعض خطوه خطوه كده علشان تبقى متعلم محترف ومفيش اي حاجه توقفك. الخطوة الأولى معانا النهاردة هي حدد بالظبط أنت عايز تتعلم إيه وليه. أغلب الناس أول ما تيجي تتعلم أي حاجة بتبدأ كده على عماها، تفتح يوتيوب مثلا وتدور على شوية فيديوهات وتحفظ شوية مصطلحات، وبعدها بأسبوع تكون زهقت وبدأت تفكر تسيب اللي بتتعلمه وتروح لحاجة جديدة. طب ليه الكلام ده بقى؟ بكل بساطة يا صاحبي، لأنك بدأت من غير أي هدف واضح. في علم النفس بيقولوا إن العقل البشري ما بيحبش الغموض، العقل البشري بيحب يعرف هو رايح فين وجاي منين وليه بيتحرك أصلا. وعلشان كده بقى يا صاحبي لما تبدأ تتعلم أي حاجة جديدة من غير ما تكون محدد الهدف، المخ بيتعامل معاها كأنها حاجة ملهاش أولوية، فتبدأ تتسرب من دماغك بسرعة وتبطل تركز فيها وتزهق منها. يعني مثلا لو قلت أنا عاوز أتعلم برمجة، دي جملة كبيرة جدا وواسعة. طب أنت تقصد برمجة إيه بالظبط؟ مواقع ولا تطبيقات موبايل ولا تحليل بيانات ولا الذكاء الاصطناعي ولا إيه بالظبط؟ وده طبعا لأن كل مجال فيهم محتاج أدوات ومهارات مختلفة عن المجال التاني. فلو أنت بقى مش محدد أنت عاوز إيه بالظبط هتفضل تايه وبتلف حوالين نفسك، وكل يوم هتبدأ من مكان جديد. علم النفس المعرفي يا صاحبي بيشرح لنا حاجة اسمها السلوك الموجه لهدف، وده معناه ان الانسان بيشتغل بكفاءة اعلى بكتير لما يكون عارف هو بيعمل الحاجة دي ليه. التجارب يا صاحبي اثبتت ان الناس اللي بتحط لنفسها اهداف واضحة قبل ما تبدأ تتعلم نسبة التزامهم بتزيد ونسبة استيعابهم كمان بتكون اقوى، وده طبعا لان ببساطة الهدف بيبقى زي البوصلة اللي بيوجه كل مجهودك. طيب ازاي بقى يا صاحبي تطبق الكلام ده؟ قبل ما تبدأ اي حاجة يا بطل اقعد مع نفسك كده واكتب الإجابة على سؤالين مهمين جدا. إيه هي الحاجة اللي أنا عاوز أتعلمها وليه عاوز أتعلمها أصلا؟ عاوزك يا بطل تجاوب على قد ما تقدر. يعني مثلا أنا عايز أتعلم فوتوشوب علشان أشتغل فريلانسر في تصميم البوستات، وعاوز أذاكر إكسل علشان أترقى في شغل الحالي. كمان يا صاحبي من المهم جدا إنك تضيف عامل زمني، يعني مثلا أنا عاوز أتعلم الأساسيات في 3 شهور وبعدين هخش على اللي بعده. الخطوة التانية بقى يا صاحبي هي قسم الحاجة الكبيرة لأجزاء صغيرة. أكتر غلطة بتخلي الناس تزهق من التعلم هي إنهم بيشوفوا حاجة كبيرة جدا فيبدأوا يحسوا بقى انها جبل مش هيعرفوا يطلعوه فيسيبوه من اوله. يعني مثلا واحد بيقول لنفسه انا عاوز اتعلم برمجة، او انا عاوز احفظ القرآن كله، او انا عاوز اقرا 50 كتاب في السنة. الحاجات دي يا صاحبي لو بصيت لها كده على بعضها هتحس انها مستحيلة، ومخك هيبدأ يتوتر ويقف مكانه. طب للكلام ده بقى؟ ببساطة لان العقل مش بيحب الحاجات الضخمة اللي ملهاش بداية واضحة، وعلشان كده يا صاحبي لازم تتعلم تفكك الحاجات الكبيرة لأجزاء صغيرة تقدر تبدأ بيها. في علم
الاعصاب بيقولوا ان المخ بيتعامل مع المهام على حسب حجمها، يعني مثلا كل ما المهمه كانت كبيره ومعقده كل ما منطقه الخوف بتشتغل اكتر. المنطقه دي يا صاحبي اللي هي اسمها الاميجدالا، وده طبعا بيخليك تتوتر وتاجل وتكسل. لكن بقى لما تقسم المهمه الكبيره لحاجات صغيره فبتحولها من جبل مرعب لسلم سهل تطلعه درجه درجه. وهنا بقى يا صاحبي العقل بيرتاح وبيحس ان كل حاجه بقت اسهل. يعني مثلا لو انت عاوز تتعلم انجليزي بدل ما تقول هتعلم اللغه كلها قسمها لمهارات يا سيدي. مثلا هبدا الاول بحفظ 100 كلمه في مجالي، وهسمع فيديوهات يوميا لمده 10 دقائق، وهتمرن على المحادثه 3 ايام في الاسبوع بس. كده يا صاحبي انت اخدت هدف ضخم وحولته لخطه بسيطه فيها خطوات واضحه، كل خطوه فيهم صغيره كفايه انها ما ترعبكش وكبيره كفايه انها تحسسك ان انت بتتقدم لقدام. الخلاصه هنا يا صاحبي ان انت لازم تبقى عارف ان كل حاجه كبيره بدات بحاجه صغيره. مفيش حد صحي من النوم لقى نفسه متعلم فجاه، كل اللي سبقوك يا صاحبي وحققوا اللي نفسك فيه بداوا بخطوه ولكنهم استمروا عليها. فبدل بقى ما تستنى كل يوم انك تبقى جاهز علشان تبدا، خليك جاهز انك تبدا بخطوه بسيطه النهارده. والخطوه دي يا صاحبي انك تبني اول طوبه في البنيان اللي نفسك توصل له. الخطوه الثالثه بقى يا صاحبي هي ابني نظام بسيط للتعلم. المشكله مش في ان الناس مش بتتعلم، المشكله ان الناس مش بتكمل. وسر الاستمرار دايما يا صاحبي بيجي من النظام. طب يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني يكون مثلا عندك روتين يومي بسيط وثابت حتى لو مدته قليله جدا. المهم يا صاحبي ان انت يكون عندك روتين، وده طبعا لان العقل البشري بيحب التكرار وبيتعامل مع الحاجه اللي بتتكرر كانها طبيعيه جدا ومن ضمن روتينك اليومي. العلماء بقى في علم النفس السلوكي بياكدوا ان العاده هي اللي بتغلب الاراده. يعني مهما كنت متحمس لو مفيش اي عاده فالحماس هيطفي بسرعه، لكن بقى لو عملت عاده حتى لو بسيطه فهتلاقي نفسك مع الوقت بتكمل من غير ما تفكر. في دراسه شهيره جدا اتعملت في جامعه كوليدج بلندن اكتشفوا فيها ان الانسان بيحتاج في المتوسط حوالي 66 يوم علشان يكون عاده مستقره. وخلي بالك برضو يا صاحبي ان في راي تاني بيقول ان هو بيحتاج 21 يوم بس. احنا هنا يا ابطال هنحترم الرايين، وده طبعا لان كل عاده ولها تعقيداتها، بس الفكره يا صاحبي ان الاستمراريه هي اللي بتبني العاده مش الكمال. فلو بتتعلم حاجه بقى وعاوزها تثبت في حياتك خلي عندك وقت ثابت يوميا مخصص ليها حتى لو 15 دقيقه بس. لازم تعرف يا صاحبي ان الوقت مش هو الاهم، لان اللي بيفرق فعلا هو الانتظام. علم الاعصاب يا صاحبي بيقول ان المخ بيحب الجرعات الصغيره المنتظمه اكتر من الجرعات الكبيره والعشوائيه، ودي حاجه اسمها التكرار المتباعد. وده اسلوب تعليمي بيساعد المعلومه تفضل اطول في الذاكره وبيخلي دماغك كل يوم تستقبل المعلومه وكانها جديده فتبدا تترسخ اكتر في دماغك. ومن هنا بقى يا صاحبي بيجي دور الروتين. بس الاول كده تعال نعرف يعني ايه تبني روتين. بكل بساطه يا صاحبي يعني تخصص وقت معين في اليوم للتعلم ويكون متكرر يوميا وفي مكان ثابت. يعني مثلا تقول كل يوم بعد العشاء هقعد نص ساعه اتعلم، او كل يوم وانا في المواصلات هسمع بودكاست تعليمي. الفكره هنا يا صاحبي ان انت تربط التعلم بحاجه ثابته في يومك، وده طبعا علشان مخك يبدا يربط الاتنين ببعض فيشتغل تلقائيا من غير ما تقعد تفكر ابدا منين وامتى. وان شاء الله يا صاحبي هنبقى نتكلم عن الروتين بشكل مفصل في الحلقات اللي جايه باذن الله. فلو حابب بقى تشوف الحلقات دي اشترك في القناه دلوقتي وفعل الجرس علشان يجيلك اشعارات بيها اول ما تنزل ان شاء الله. الخطوه الرابعه بقى يا صاحبي هي يربط اللي بتتعلمه بحاجه عمليه. اكتر حاجه بتخلي المعلومات تتهرب من دماغك هو انك تحس ان اللي انت بتتعلمه ده ملوش لازمه او مش مربوط بحياتك. العقل البشري بطبيعته يا صاحبي مش بيحب يحفظ معلومات وخلاص، العقل البشري يا صاحبي بيحب يفهم ليه وهيستخدم ده في ايه. علشان كده بقى يا صاحبي من اهم اسرار التعلم الفعال هو انك تربط المعلومه بحاجه عمليه في حياتك، حاجه تحس انها حقيقيه ومفيده مش مجرد كلام على ورق. وده مش رايي على فكره، دي حقيقه مثبته من سنين في علم الاعصاب والتعلم. في حاجه في علم النفس يا صاحبي اسمها التعلم السياقي، وده معناه انك بتتعلم اسرع لما تكون المعلومه مربوطه بسياق واقعي او موقف حقيقي. يعني مثلا لو انت بتتعلم كلمات انجليزي عن المطار مثلا وجيت في يوم سافرت هتلاقي ان الكلمات اللي كنت ناسيها بتطلع لوحدها كأن دماغك خزنتها في درج وفتحت الدرج ده وقت الحاجه. طب ليه بقى الكلام ده؟ بكل بساطه يا صاحبي لان المعلومه لما بتتربط بتجربه حقيقيه او بتطبيق عملي بتتحفر في الذاكره بشكل اعمق وبتعيش مده اطول. كمان يا صاحبي من الحاجات المهمه اللي بتساعدك على التعلم هي انك تربط المعلومه بحاجه بتحبها. يعني مثلا لو بتحب الكوره وبتتعلم انجليزي شوف مصطلحات الكوره باللغه الانجليزيه وابدا اتعلمها. ولو بتحب الطبخ يا صاحبي وبتتعلم التصوير جرب تصور اكلاتك. الفكره هنا يا صاحبي انك تدخل المعلومه جوه العالم بتاعك اللي انت عايش فيه واللي انت اصلا بتحبه. الفكره يا صاحبي انك تخلي المعلومه جزء من حياتك مش بس حاجه كده على الهامش، وده طبعا بيخلي دماغك يقبلها بسرعه ويحس انها ليك مش حاجه غريبه. وطبعا يا صاحبي لازم تعرف ان في فرق بين التطبيق العملي والتعقيد. مش لازم التطبيق يبقى مشروع ضخم، بالعكس تماما، لانه كل ما كان بسيط كل ما كان اسهل تبدا وتكمل فيه. يعني انت مش محتاج مثلا تكتب كتاب علشان تتعلم الكتابه، لان كل اللي انت محتاجه انك تكتب
تكتب فقرة كل يوم، ومش لازم تبني موقع علشان تتعلم البرمجة، لأن كل اللي انت محتاجه النهاردة انك تبدأ بكود صغير، والأهم يا صاحبي من كل ده انك تبدأ وتقرر وتصلح من أخطائك. وفي حاجة نفسية مهمة جدا تانية عاوز أقولك عليها، وهي ان انت لما تطبق بتحس ان انت بتنجز، والإحساس ده لوحده يا صاحبي بيزود الحافز وبيخلي المعلومة تفضل في دماغك بشكل إيجابي، لأن في فرق كبير بين واحد بيقرأ عن العجلة وواحد ركبها ووقع منها واتعلم. التاني هو اللي عقله هيحتفظ بالمعلومة ويفهمها كويس جدا. يعني ببساطة يا صاحبي المعلومة من غير تطبيق زي الأكل من غير هضم، تدخل وتمشي وما تاخدش منها أي فايدة، لكن بقى أول ما تطبق حتى لو على حاجة بسيطة جدا هتحس إن أنت بتتقدم، وإن اللي أنت بتتعلمه مش بيضيع، بالعكس تماما ده بيكون فيك حاجة جديدة يوم عن يوم. الخطوة الخامسة بقى يا صاحبي هي واجه العقبات النفسية وأنت بتتعلم. أكتر حاجة بتكسر الناس في رحلة التعلم يا صاحبي مش صعوبة المعلومة ولا حاجة، ولا حتى قلة الوقت، ولا حتى ضعف الموارد. الحقيقة يا صاحبي ان اللي بيكسرهم هو اللي بيحصل جوه دماغهم، الاحساس ان انت مش قدها، او انك متأخر، او انك غبي، او انك عمرك ما هتفهم. والعقبات النفسية دي يا صاحبي بتكون اوقات اقوى من اي تحدي خارجي. علشان كده بقى لو عاوز تتعلم بجد لازم تبقى عارف ان انت داخل معركة نفسية قبل ما تكون معركة عقلية. في حاجة في علم النفس يا صاحبي اسمها الحديث الذاتي، وده الصوت اللي جوه دماغك واللي بيكلمك طول الوقت. يعني لو الصوت ده سلبي هتلاقيه مثلا بيقول لك دايما ان انت مش شاطر او مفيش فايدة من اللي انت بتعمله، وده طبعا بيأثر على ادائك من غير ما تحس. وده مش كلام عام، ده كلام مثبت في دراسات كتير، منها مثلا دراسة في جامعة اوهايو قالت ان الناس اللي عندهم حديث ذاتي ايجابي بيتعلموا اسرع وبيكملوا اكتر من غيرهم حتى لو بنفس الكفاءة. فاول حاجة بقى يا صاحبي انت محتاج تعملها انك تراقب صوتك الداخلي، وكل مرة تحس فيها ان انت فاشل او ان انت مش فاهم اسأل نفسك هل ده حقيقي ولا دي مشاعري؟ وصدقني يا صاحبي هتتفاجئ ان في اغلب الاوقات الاحساس ده هتلاقيه مؤقت، وسببه ساعات بيكون ضغط او تعب او مقارنة بحد تاني. لازم تعرف يا صاحبي ان العقل ساعات بيبالغ جدا وبيفهم التحدي على انه تهديد، وده طبعا بيخليه يوقفك بدل ما يشجعك. المقارنة يا صاحبي واحدة من اخطر الحاجات اللي ممكن تقتل اي محاولة للتعلم. يعني انت مثلا لما تشوف حد بيتكلم انجليزي بطلاقة او بيبرمج كأنه ساحر او حافظ 10 كتب في الشهر، هنا يا صاحبي بتبدأ تحس ان انت قليل جدا. بس اللي ما تعرفوش بقى يا بطل ان كل واحد له ظروفه وليه وقته وله خلفيته. اللي انت شايفه في لحظة ممكن يكون نتيجة سنين تعب طويلة جدا، وده بيخلينا نقول ان المقارنة العادلة الوحيدة هي انك تقارن نفسك بنسختك اللي كانت من شهر مش بحد تاني يا صاحبي. الخطوة السادسة بقى هي قرر المعلومة بذكاء. اكبر غلطة بيقع فيها ناس كتير وهم بيتعلموا اي حاجة جديدة ان هم بيفتكروا ان هم لازم يذاكروا المعلومة مرة واحدة وبتركيز جامد وخلاص. بس العلم بقى بيقول عكس كده تماما، لان المخ البشري ما بيحبش التحميل التقيل مرة واحدة. المخ البشري يا صاحبي بيحب التكرار، ومش اي تكرار. المخ البشري يا بطل بيحب التكرار الذكي. الفكرة هنا يا صاحبي ان انت بدل ما تراجع المعلومات كل يوم ورا بعضها بتراجعها بمسافات زمنية متباعدة. يعني مثلا كل ما الدماغ يبدأ ينسى شوية تبدأ تراجع له تاني. فأول مرة مثلا ممكن تراجع بعد يوم، وبعدين بعد 3 أيام، وبعدين بعد أسبوع، وبعدين بعد شهر مثلا. وده طبعا بيخلي المعلومة تثبت في الذاكرة طويلة المدى مش بس الذاكرة القصيرة. بالظبط كده كأنك بتدي عقلك فرصة ينسى شوية وبعدين تفاجئه بالمعلومة فيضطر يقوي المسار العصبي اللي بيربط المعلومة دي، وده طبعا بيخليها تفضل معاك أطول فترة ممكنة. يعني مثلا لو انت بتتعلم لغة وحفظت 10 كلمات النهاردة، بلاش تقعد تراجعهم كل يوم بنفس الطريقة، راجعهم تاني بكرة، وبعد كده استنى 3 أيام ولا حاجة وراجعهم تاني، وبعد كده ممكن تستنى أسبوع. وكل مرة خليك بتختبر نفسك مش بس تقراهم كأنك بتمشي عليهم، واسأل نفسك الكلمة دي معناها ايه واستخدمها في جملة ازاي. انت يا بطل لما تحاول تسترجع المعلومات من غير ما تبص عليها دماغك بيشتغل اكتر، وده طبعا بيخلي التعلم اعمق. كمان يا صاحبي ما تنساش ان النوم جزء اساسي من التكرار الذكي. الدراسات بتقول ان اثناء النوم المخ بيشتغل على ترتيب المعلومات اللي دخلت خلال اليوم كله، وطبعا بيحولها من الذاكرة المؤقتة للذاكرة طويلة المدى. علشان كده يا بطل من غير نوم كفاية التكرار مش هيكون له اي نتيجة. وفي دراسة من جامعة هارفارد بتقول ان النوم بعد المذاكرة بيزود كفاءة الحفظ بالنسبة بتوصل ل 40%. يعني ببساطة يا صاحبي لو انت بتراجع مهما تراجع ومش نايم كويس فمجهودك ممكن يروح على الفاضي. وفي نقطة مهمة جدا يا صاحبي لازم تاخد بالك منها، راجع في وقت نشاطك. يعني مش شرط تكون بتراجع الصبح بدري لو انت مش شخص صباحي، المهم ان انت تختار الوقت اللي بتحس فيه ان دماغك صاحي ومزاجك رايق، لان جودة التكرار اهم بكتير من الكمية. يعني مثلا ممكن تقعد ساعة وانت زهقان ومش مركز، او تراجع ربع ساعة وانت في قمة التركيز وتستفيد اكتر. وفي وسط كل ده يا صاحبي ما تنساش تكافئ نفسك. يعني مثلا حط هدف بسيط انك تراجع 5 بطاقات مثلا لو انت بتتعلم بطريقة البطاقات، وبعدهم خد دقيقة استراحة واشرب حاجة بتحبها او امشي شوية. ولازم تحط في دماغك يا صاحبي ان التكرار مش لازم يبقى مرهق، التكرار لازم يبقى ممتع، وده طبعا لو ظبطته على مزاجك.
الخطوه السابعه بقى يا صاحبي، خلي التعلم عاده مستمره ومتجدده. بص يا صاحبي، انت لو وصلت للخطوه دي يبقى انت بالفعل قطعت مشوار كبير في رحله التعلم، فما تبخلش علينا بقى بلايك واشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش. السر الحقيقي يا بطل مش بس في انك تتعلم حاجه، السر في انك تخلي التعلم جزء من حياتك اليوميه، حاجه يعني متعود عليها وحاجه متجدده بالنسبه لك. التعلم يا صاحبي مش حدث بيحصل مره وبعدين بيخلص، لا، لازم تعرف يا صاحبي ان التعلم لازم يكون اسلوب حياه. في حاجه مهمه جدا كمان في الخطوه دي، وهي انك تتابع تطورك. يعني يا صاحبي سجل دايما كل اللي انت بتتعلمه اول باول، ويا ريت لو تقدر تحط اهداف صغيره كل فتره، لان ده مش بس هيديلك احساس بالانجاز لكن كمان هيحفزك تكمل وتكبر. يعني مثلا لو بتتعلم لغه، سجل الكلمات اللي انت حفظتها وجرب تقرا قصه صغيره او تتكلم مع حد. لازم يا صاحبي تحط في دماغك ان كل نجاح صغير بيكون خطوه لقدام. ودلوقتي بقى يا صاحبي، لو انت لسه هنا فما تنساش تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو لو لسه ما عملتش. اشوفكم بخير. أنا عارف إن أنت القائد والكل مستني منك القرار، بس السؤال الحقيقي بقى، هتفضل طول عمرك تشيل على كتفك كده كل حاجة؟ هتفضل ترد على كل سؤال وتدبر كل تفصيلة وتحل كل مشكلة بنفسك، ولا ناوي تعمل إيه بالظبط؟ أنت ممكن تكون تعبت، بس ده طبيعي على فكرة، وأنت السبب، لأنك بكل بساطة ما خلقتش قادة حواليك، أنت بس جمعت كده شوية ناس بتنفذ أوامرك. وهنا بقى بتيجي المشكلة الكبيرة اللي بتقابل أي قائد شاطر، وهو إنه بيقع في فخ السيطرة الكاملة، وده اللي بيخلي فريقه ضعيف وبيسيب كل حاجة عليه وبيخاف ياخد أي قرار أو حتى يفكر بره الصندوق. في الفيديو ده بقى يا بطل هنتكلم عن خطوة من أخطر وأهم خطوات كاريزما القائد، وهي إزاي تخلي كل فرد في فريقك يبقى قائد بنفسه، وإزاي تنقل لهم المهارات والمسؤولية من غير ما تفقد السيطرة عليهم، وكمان إزاي تخلق بيئة بتخرج قادة مش بس تابعين. فلو بتدور بقى على تأثير حقيقي ونجاح مستدام، اشترك في القناة وفعل الجرس، لأن اللي هتسمعه دلوقتي ممكن يغير فكرتك عن القيادة بالكامل. تعالوا بقى دلوقتي نخش على الخطوات السبعة. الخطوة الأولى معانا النهاردة هي يعرف نفسك الأول. بص يا بطل، اللي بيبدأ بأي شغل من غير ما يعرف نفسه كويس بيبقى عامل زي اللي سايق عربية في الضباب، مش شايف الطريق قدامه وممكن يخبط نفسه ويتوه. والمصيبة الأكبر بقى إنه ممكن ما يعرفش أصلا إنه تايه. لازم تعرف يا صاحبي إن القيادة مش بس إنك تبقى قدام الناس أو تاخد قرارات، لأن أول حاجة في القيادة إنك تبقى فاهم أنت مين وبتفكر إزاي وإيه اللي بيحفزك وإيه اللي بيوقفك. ودي حاجة اسمها في علم النفس يا صاحبي الوعي الذاتي. الوعي الذاتي ده هو البذرة اللي بتطلع منها كاريزما القائد، ومن غيره هتلاقي نفسك ساعات بتتصرف بطريقة عشوائية جدا وبترد رد فعل مش محسوب أو حتى بتضايق ناس من غير ما تاخد بالك. طب ليه بقى من المهم تعرف نفسك كقائد؟ لأنك بكل بساطة لو مش فاهم نفسك مش هتعرف تدير مشاعرك، وده معناه إن أي توتر أو ضعف هيأثر عليك ويخليك تتصرف تصرفات تكسر صورتك قدام الفريق. كمان يا صاحبي انت لما تبقى عارف انت شاطر في ايه ومحتاج تطور نفسك في ايه، هتعرف تشتغل على نفسك بجد ومش هتتكسف تطلب المساعدة في اللي ناقصك. طب ازاي بقى تبدأ تعرف نفسك؟ بص يا صاحبي، في كذا طريقة كده علمية ومجربة هنشرحهم كده بطريقة بسيطة وهقولك عليهم. اول حاجة، اعمل تحليل لشخصيتك. في اختبارات كتير بتساعد على تحليل وتقسيم الشخصية من حيث السلوك ومن حيث نقاط القوة والضعف. الاختبارات دي يا صاحبي بتديلك مؤشر عام تفهم بيه دماغك ماشية ازاي. يعني مثلا لو اكتشفت انك شخص تحليلي بتحب التفاصيل، هنا بقى هتعرف ان انت محتاج في الفريق حد يكون سريع وحاسم علشان يكملك، مش واحد زيك بالظبط. كمان انت ممكن تعرف نفسك من خلال انك تسأل الناس القريبة منك عن نفسك، وده لان ساعات احنا بنبقى شايفين نفسنا بصورة غير اللي الناس شايفاها. فاسأل زمايلك يا صاحبي واصحابك ايه اكتر حاجة شايفيني مميز فيها، وايه نقطة الضعف اللي انت شايف انها محتاجة تتعالج. خد كلامهم يا صاحبي بمحمل الجد، لان الكلام ده فرصة انك تعمل فيدباك لشخصيتك. كمان ما تنساش تراجع تصرفاتك في المواقف الصعبة، وافتكر اي موقف كنت فيه تحت ضغط او حصلت لك مشكلة اتصرفت فيه ازاي. هل اتعصبت ولا سكت ولا واجهت الناس ولا خدت قرار سريع ولا استنيت كتير؟ اللحظات دي يا صاحبي هي اللي بتكشف شخصيتك الحقيقية. كمان يا صاحبي علشان تعرف نفسك لازم تراقب نفسك وانت بتشتغل. في حاجة اسمها التفكير الذاتي، سيلف ريفليكشن. يعني بكل بساطة بعد ما تخلص يومك اسأل نفسك ايه اللي انا عملته صح النهاردة، وايه اللي ممكن كنت اعمله بشكل احسن من كده، وحسيت بايه وليه. صدقني يا صاحبي لو عملت العادة دي يوميا لمدة 10 دقايق بس، شخصيتك هتتطور بشكل غير طبيعي. ودلوقتي بقى تعالوا نتكلم شوية كده عن الذكاء العاطفي وعلاقته بالوعي الذاتي. في حاجة اسمها الذكاء العاطفي، وده من اكتر الحاجات اللي بتأثر على كاريزما القائد، لان اول عنصر في الذكاء العاطفي هو الوعي الذاتي. طب يعني ايه الكلام ده؟ بكل بساطة يا صاحبي انك تبقى فاهم مشاعرك لحظة بلحظة، عارف انك متضايق ومتضايق ليه، وهل الغضب اللي عندك ده سببه حقيقي ولا مجرد وهم في دماغك، ولا يمكن يكون رد فعل لحاجة تانية خالص
خالص. اللي بيعرف يا صاحبي يتحكم في مشاعره بيقدر يتحكم في الفريق كله من غير ما يفرض عليهم حاجة. في دراسات كتير اتعملت على مدار السنين اللي فاتت بتقول ان القادة اللي عندهم وعي ذاتي عالي قراراتهم بتبقى ادق وفريقهم بيحس بالامان اكتر، وده طبعا بيزود الانتاجية في الفريق كله. طيب بص، لو لسه بقى مش عارف تبدأ منين، فامسك الورقة والقلم بتوعك وقسم الحاجات اللي قلناها دي ل3 اجزاء. الجزء الاول انت شاطر في ايه بالظبط؟ يا ترى مهارات ولا سلوك ولا تعامل مع الناس؟ والجزء الثاني انت ضعيف في ايه؟ والجزء الثالث ايه هي المواقف اللي بتكون فيها في احسن حالاتك؟ وقت التوتر ولا وقت الاجتماعات ولا وقت الحماس؟ وابدأ اشتغل يا صاحبي على كل ده، بس كل يوم اعمل حاجة واحدة بس. وصدقني يا بطل مع الوقت هتحس ان انت مش بس بتعرف نفسك، ده انت كمان بتبني نسخة اقوى من نفسك. الخلاصة هنا يا صاحبي ان القائد الكاريزمي مش بس بيعرف يحمس الناس، ده كمان بيوصل بيه الحال انه يبقى زي المراية، بيعرف يحكي طاقة قوية جدا. بس قبل كل ده بيكون شايف صورته هو الاول. اعرف نفسك يا بطل، واعرفها بصدق، مش بالطريقة اللي بتحب تشوف بيها نفسك، لكن بالطريقة اللي فعلا موجودة على ارض الواقع. وصدقني يا صاحبي وقتها هتعرف ازاي تقود اي حد في اي وقت وفي اي ظرف. الخطوة التانية بقى يا صاحبي هي حدد رؤيتك بوضوح. قبل ما تتحرك خطوة واحدة في قيادة اي فريق لازم تبقى شايف الهدف النهائي قدامك، شايفه كأنه مرسوم قدامك على حيطة وتقدر توصفه لأي حد في جملة واحدة بس. اللي بيقود يا صاحبي من غير رؤية واضحة بيبقى زي اللي داخل سباق ومش عارف هو رايح فين ولا جاي منين، واللي معاه في العربية بيتوهوا معاه من غير ما يفهموا الكلام ده كله ليه. علشان كده يا صاحبي في فرق كبير جدا بين انك تدير فريق وبين انك تقوده. الإدارة يا صاحبي ممكن تبقى يلا ننجز المطلوب وخلاص، يلا نخلص اللي مطلوب مننا بسرعة، لكن القيادة يا صاحبي هي يلا نوصل لهدف كبير مع بعض. طب يعني ايه بقى رؤية؟ الرؤية يا صاحبي هي الصورة الكبيرة اللي انت شايف فيها المشروع او الفريق او الشغلانة بعد ما تكبر وتنجح. زي مثلا عايز الفريق بتاعي يبقى احسن تيم خدمة عملاء في الشرق الاوسط، او هدفنا مثلا اننا نغير مفهوم الناس عن التعليم الذاتي، او مثلا هنبني شركة صغيرة بس بروح عالمية وناس بتحب اللي بتعمله. الرؤية يا صاحبي مش مجرد كلام حماسي. طيب ليه بقى الرؤية لازم تبقى واضحة؟ لان الناس اللي معاك محتاجة تفهم هي بتشتغل ليه، لان الرؤية يا صاحبي لو مش واضحة فالفريق هيفقد الحماس وهيشتغل بالروتين بس. لكن بقى يا صاحبي انت لما تبقى شايف الهدف الكبير وتوصله ليهم بطريقة يفهموها ويحسوا بيها، فساعتها بقى هتزرع فيهم حاجة اسمها الانتماء، وده اقوى بكتير من انك تديهم مرتب او مكافأة. طب ايه بقى الفرق بين الرؤية والهدف؟ ناس كتير بتتلخبط بينهم على فكرة، بس تعالى كده نشرحهم ببساطة. الرؤية يا صاحبي هي حلم كبير وبعيد وملوش ميعاد محدد، اما بقى الهدف فحاجة صغيرة كده او متوسطة لها وقت معين وبتقدر تقيسها بالارقام. يعني مثلا الرؤية عايزين نخلي تطبيقنا رقم 1 في السوق، والهدف عايزين نوصل ل100,000 مستخدم خلال 6 شهور مثلا. الرؤية يا صاحبي هي البوصلة اللي بتوجه كل الأهداف. طب ازاي بقى تحدد رؤيتك؟ بص يا صاحبي في كذا خطوة كده مدروسة في علم القيادة والإدارة ممكن تبدأ بيهم. منهم مثلا إنك تسأل نفسك أنت مؤمن بإيه؟ يعني إيه هي القيمة أو الفكرة اللي بتحركك؟ هل بتحب الإبداع؟ بتحب تحل المشاكل؟ بتحب تخلي الناس مرتاحة؟ ولا بتحب التحدي؟ القائد الكاريزمي يا بطل بيبني رؤية على قيم هو مؤمن بيها أصلا، وده طبعا علشان يقدر يوصلها بإحساس. كمان انت ممكن تبص على السوق اللي حواليك، شوف المجال اللي انت شغال فيه وحدد شوف انت عاوز تعمل فرق في ايه بالظبط. هل في حاجة ناقصة مثلا في السوق؟ وهل في مشكلة محدش بيحلها صح؟ الرؤية يا بطل بتيجي في اوقات كتير من الفجوة اللي انت شايفها والناس التانية مش شايفينها. كمان يا صاحبي خلي الرؤية بسيطة وواضحة، يعني تقدر تقولها في سطر واحد من غير شرح كتير ولا لف ولا دوران، ولو احتجت تشرح كتير يبقى الرؤية مش واضحة. مثلا عندك تسلا رؤيتها كانت انها تسرع انتقال العالم للطاقة المستدامة، وعندك مثلا شركة زي نايكي رؤيتهم ان هم يلهموا كل رياضي في العالم. الشركات دي يا صاحبي قدرت تسيب وراها رسالة قوية جدا. كمان يا بطل ما تنساش تختبر الرؤية دي مع الفريق، يعني قبل ما تعتمدها اعرضها على الفريق او الناس المقربين واسألهم هل انتوا شايفين ان دي رؤية حقيقية ولا لا؟ وهل بتديلكم طاقة ولا لا؟ والاهم من كل ده بقى هل احنا حاسين اننا نقدر نشتغل عليها فعلا؟ لو ردود الفعل بتاعتهم يا صاحبي كانت باردة يبقى انت محتاج تعيد صياغتها بشكل اقرب لقلب الناس. طب تعالوا بقى يا صاحبي نشوف كده تأثير الرؤية على الفريق بيبقى عامل ازاي. في دراسات كتير اثبتت ان القائد اللي بيشارك الرؤية بوضوح بيقدر يضاعف الانتاجية، لان الناس بتشتغل بوعي مش بس باوامر. في بحث من جامعة هارفارد بيقول ان الفرق اللي عندهم رؤية واضحة بينجزوا 70% اكتر من الفرق اللي شغالة من غير رؤى. طب ليه الكلام ده؟ ببساطة يا صاحبي لان عندهم معنى وعارفين هم بيعملوا كده ليه. علشان كده المعنى هنا بقى بيديهم طاقة داخلية فما بيحتاجوش تحفيز خارجي طول الوقت. طب ازاي بقى يا صاحبي توصل الرؤية بتاعتك للفريق؟ هنا بقى يا صاحبي بتيجي دور كاريزما القائد في انك مش بس تبقى شايف الرؤية لكن كمان تعرف توصلها بكل احساس. يعني انت مثلا ممكن تحكيها كقصة. العقل البشري بيحب القصص على فكرة اكتر من الاوامر، يعني تحكي لهم مثلا
مثلا ازاي جات لك الفكرة وكنت فين وايه اللي لمسك وليه اصلا شايف انك لازم تعمل ده دلوقتي. الناس يا صاحبي بتتعلق بالرؤية لما تحس بيك مش بس بتسمعك. كمان يا صاحبي كرر الرؤية دي كتير جدا لكن بطرق مختلفة ومتعددة. يعني مثلا ما ينفعش تقولها مرة وتسكت، لازم تفضل تقولها كل شوية في الاجتماعات وفي الايميلات وفي الشكر والتقدير حتى في القرارات. يعني انت مثلا ممكن تقول احنا اخترنا القرار ده علشان يخدم رؤيتنا اللي هي كذا وكذا وكذا. وما تنساش يا بطل تربطها دايما بكل مهمة انت بتعملها. خلي مثلا كل تاسك له علاقة بالرؤية. يعني لو حد مثلا شغال خدمة عملاء قول له ردك المهني ده بيقربنا جدا من حلمنا ان احنا نكون احسن تيم دعم في السوق. الرؤية يا بطل من غير خطة بتساوي ولا شيء، وده طبعا لان الرؤية القوية لازم بيجي وراها خطة وخطوات عملية واهداف قصيرة. لكن خلي بالك الخطة ممكن تتغير حسب الظروف، لكن الرؤية يا صاحبي دايما بتكون ثابتة زي السفينة بالظبط، ممكن تغير طريقها حسب الموج بس الواجهة هي. ودلوقتي بقى يا صاحبي عاوزك تخلي بالك من الاخطاء اللي ممكن تحصل في الرؤية. مثلا من ضمن الاخطاء دي ان الرؤية تكون عامة بزيادة قوي، زي مثلا عاوزين ننجح او نقدم خدمة ممتازة. ده كلام حلو جدا بس اي حد ممكن يقوله. لازم يا صاحبي الرؤية تبقى محددة ومؤثرة. كمان من ضمن اخطاء الرؤية ان القائد نفسه بيكون مش مقتنع بيها اصلا. يعني انت لو بتقول رؤية مش طالعة من قلبك فالفريق هنا هيحس وهيقل الحماس بتاعه. كمان يا صاحبي ما تتراجعش عنها بسرعة، لان لو كل اسبوع عندك رؤية جديدة فالناس هنا هتزهق وهتحس ان مفيش اتجاه واضح. تعالى كده يا صاحبي نفترض ان انت فاتح ستارت اب جديد لتعلم البرمجة، فالرؤية السطحية هنا هنبقى اننا نعلم الناس برمجة. اما بقى الرؤية القوية فهتبقى اننا نخلي البرمجة متاحة لاي حد في مصر حتى لو ما معهوش فلوس او ما عندوش لابتوب. شايف يا صاحبي الفرق هنا عامل ازاي؟ الاولى ما فيهاش احساس ولا فيها تحديد واضح، اما التانية بقى فيها احساس وفيها تحدي وفيها رسالة. الخلاصة هنا يا صاحبي ان القائد الكاريزمي ماشي دايما برؤية واضحة قدامه وبيعرف يوصلها للناس بشكل يخليهم يؤمنوا بيها كأنها رؤيتهم هم كمان. لازم يا صاحبي تعرف ان الرؤية مش رفاهية، ده هي البوصلة اللي هتوجهك وقت ما تتلخبط وهتجمع فريقك حواليك وقت ما الدنيا تتشقلب بيك. فخد وقتك بقى كده في الخطوة دي وفكر فيها كويس جدا لانها هتحدد كل اللي جاي بعد كده. الخطوة الثالثة بقى يا صاحبي هي اتعلم تفوض صح. الفرق بين القائد العادي والقائد الكاريزمي الحقيقي مش انه بيعمل كل حاجة بنفسه، بالعكس تماما. الفرق الواضح والفرق الحقيقي انه بيعرف ازاي يخلي كل واحد في الفريق يحس انه جزء مهم في الصورة كلها. وده طبعا بيجي من مهارة عظيمة اسمها مهارة التفويض. التفويض يا صاحبي مش انك ترمي الشغل على الناس وخلاص، ومش انك ترتاح وتخليهم يشيلوا الليلة بدالك، لا خالص. التفويض الصح يا صاحبي هو انك تدي كل شخص في الفريق مسؤولية مناسبة ليه، وكمان تديله حرية يتحرك فيها بس تفضل دايما شايف المشهد وموجه المركب. طيب يعني ايه بقى التفويض؟ بص يا بطل، علميا التفويض هو ان القائد يوزع جزء من المهام اللي عليه على اعضاء الفريق بتاعه، وده طبعا بناء على قدراتهم ومهاراتهم، وده طبعا في اطار المتابعة ومن غير ما يهرب من المسؤولية. التفويض الناجح يا صاحبي بيحقق 3 حاجات في نفس الوقت. اول حاجة بيريح القائد علشان يركز في الحاجات الاكبر. تاني حاجة بيطور الفريق لانهم بيتعلموا ياخدوا قرارات ويتحملوا المسؤولية. تالت حاجة بقى بيخلي الشغل اسرع واكتر كفاءة. طيب ليه بقى في ناس كتير ما بتفوتش؟ بص يا صاحبي، مع ان الموضوع باين انه بسيط بس كتير من القادة بيقعوا في نفس الغلطات دي، وهي مثلا الخوف من فقدان السيطرة. القائد بيقول لك مثلا لو سبتها لحد تاني ممكن الدنيا تبوظ وتخرب، وده بيخليه يعمل كل حاجة بنفسه. كمان من ضمن الاسباب دي الاعتقاد في ان مفيش حد يقدر يعملها زيه، وده طبعا غرور مقنع، لان الحقيقة ان اي مهارة ممكن تتنقل وتتطور عادي جدا. كمان من ضمن الحاجات اللي بتخلي الناس تخاف من التفويض هي عدم الثقة في الفريق. ساعات القائد بيبقى شايف ان الفريق لسه مش جاهز او مش ملتزمين كفاية، بس ده طبعا مش حل، ده محتاج شغل وتدريب. كمان يا صاحبي هتلاقي عندك الكسل في شرح المطلوب. في مثلا قادة يقولوا لك هو انا لسه هقعد اشرح، ده انا خلصت اسرع من كده، وده طبعا بيخليهم دايما في دايرة شغل مرهق وتفاصيل ملهاش اخر. طب ليه بقى لازم تتعلم التفويض يا صاحبي؟ بص يا بطل، التفويض مهم جدا لان وقتك محدود، لانك كقائد محتاج تشتغل على التخطيط والرؤية واتخاذ قرارات استراتيجية. يعني مثلا ما تدخلش نفسك في تفاصيل ال 200 ايميل بتوعك اللي بيجولك كل يوم. كمان يا صاحبي التفويض مهم جدا علشان تدي فرصة للفريق ينمو ويكبر. بص يا بطل، انت كل مرة بتفوض فيها صح بتعلم حد حاجة جديدة وبتبني قائد صغير جوه الفريق بتاعك. كمان التفويض مهم جدا علشان ما تتحولش لعنق الزجاجة، لان لو كل حاجة لازم تعدي عليك فالفريق هنا هيقف والناس هتستناك وسرعة الشغل هتنزل جدا، وتبص تلاقي نفسك في الاخر مزنوق ومش عارف تتصرف. طب ازاي بقى يا صاحبي تفوض بشكل علمي وذكي؟ في نموذج مشهور جدا في علم القيادة اسمه ذا سيتويشنال ليدرشيب موديل. النموذج ده يا صاحبي بقى بيقول لك ان انت لازم تفوض او تدي المهام بناء على 2 من العوامل. اول حاجة هي قدرة الشخص، هل عنده المهارة دي ولا ما عندوش؟ تاني حاجة استعداده، هل عنده الحماس والرغبة في انه يتولى
حاجه زي كده ولا لا. فلو لقيت يا صاحبي بقى عنده المهاره والحماس اديله المهمه وانت مغمض عينك، ولو لقيت عنده الحماس بس لسه ما عندوش خبره فاديله المهمه بس مع تدريب ومتابعه، ولو ما فيش بقى لا خبره ولا حماس فما ينفعش تفوضه اصلا، لا دلوقتي ولا بعدين، لانك هنا يا صاحبي لازم تشتغل عليه الاول قبل ما تفوضه. طب بقى ايه هي خطوات التفويض الناجح؟ اول حاجه يا صاحبي حدد ايه اللي انت محتاج تفوضه اصلا. مش كل حاجه ينفع تتفوض على فكره، لازم تقعد مع نفسك كده وتكتب ايه هي الحاجه اللي ممكن غيري يعملها، وايه اللي لازم انا اعمله بنفسي، وايه اللي ممكن اديه لحد بس اتابعه معاه. تاني حاجه يا صاحبي من خطوات التفويض هي اختار الشخص الصح. بص انت مش لازم تختار اقرب واحد ليك او اللي فاضي، اختار اللي عنده استعداد وعنده قدره يتعلم او عنده خبره بالفعل. وخلي في بالك دايما يا صاحبي اوقات التفويض بيكون فرصه لتدريب حد جديد. كمان من ضمن خطوات التفويض يا صاحبي انك تشرح المهمه بكل وضوح، يعني قول المطلوب والهدف بتاعه ايه، والشكل النهائي يا صاحبي اللي انت مستنيه وعاوز توصل له شكله ايه. يعني مثلا ممكن تفوض واحد وتقول له انا عاوزك تجهز تقرير اسبوعي عن اداء خدمه العملاء، يكون في ارقام من الاسبوع اللي فات وتحليل بسيط وثلاث توصيات للتحسين، والتقرير ده يوصل لي يوم الثلاث الصبح قبل الساعه 10. الكلام ده بقى يا بطل اسمه تفويض لانه شامل لكل عناصر التفويض. التفويض الصح يا صاحبي بيدي الناس احساس بالقيمه والمسؤوليه والانتماء، وده طبعا بيخليهم يتكلموا عنك كقائد ملهم. الخلاصه هنا يا صاحبي هي تعلم تفوض، وده مش علشان ترتاح بس لكن علشان تكبر فريقك وتكبر نفسك كمان. كل مره يا صاحبي بتفوض فيها حد انت بتبني فيه ثقه وبتخلي الفريق اقوى وبترفع مستواك من قائد عادي لقائد كاريزمي فعلا. الخطوه الرابعه يا صاحبي هي كون ثقافه وما تكتفيش بالتوجيه. لو انت عاوز تبني كاريزما حقيقيه كقائد فمش كفايه انك تكون شاطر في الكلام ولا في اداره الناس ولا حتى في انك تبقى قدوه. الكاريزما الحقيقيه يا صاحبي بتبدا لما تخلق حاجه اكبر من نفسك. احنا هنا يا صاحبي بنتكلم عن الثقافه. طب يعني ايه بقى الثقافه؟ يعني مثلا لما نقول ان شركه زي ابل عندها ثقافه الابتكار، او ان امازون مثلا عندها ثقافه التركيز على العميل، او ان الجيش عنده ثقافه الانضباط. احنا هنا مش بنتكلم عن شخص واحد ولا عن لوجو ولا حتى عن قوانين مكتوبه، احنا هنا بنتكلم عن جو عام بيتنفذ جوه الفريق، بنتكلم عن طريقه تفكير وسلوك وقيم وقرارات بتتكرر بشكل يومي حتى من غير ما حد يقول لهم يعملوا كده. الثقافه دي بقى هي اللي بتميز القائد الكاريزمي عن اي قائد تاني، لانه هنا مش بس بيدير، ده بيوزع روح معينه بتفضل حتى لو مشي. من الاخر يا صاحبي الثقافه هنا هي الدي ان ايه بتاع الفريق. الثقافه يا صاحبي هي مجموعه من القيم والمعتقدات اللي موجوده داخل الفريق بتاعك. في دراسه مشهوره جدا بتقول ان وجود ثقافه قويه وواضحه بيرفع الانتاجيه بنسبه تتراوح من 20 ل 30%، وكمان بيقلل من معدل الاستقالات، وده طبعا بيخلي الموظفين اكتر التزاما حتى من غير اي رقابه، وطبعا بيخلي الناس تحس بانتماء حقيقي. وده طبعا مش بيجي بالتوجيه ولا بالكلام الكبير، ده بيتبني بالشغل اليومي والسلوك المتكرر. طب ليه بقى بناء الثقافه اهم من التوجيه؟ بكل بساطه يا صاحبي لان التوجيه محتاج ان انت تكون موجود، اما الثقافه فبتشتغل حتى وانت مش موجود. ولو كل قرار لازم يجي منك يبقى انت مش قائد، انت مجرد فلتر بيفلتر القرارات علشان يوجهها تاني للمرؤوسين. لكن بقى لو الفريق بيفكر وبيتحرك بنفس المبادئ اللي انت زرعتها فانت كده بنيت سيستم شغال لوحده. الثقافه يا صاحبي بتبني الثقه والالتزام بشكل تلقائي. الثقافه يا صاحبي بتخلي كل حد في الفريق عنده احساس داخلي، الاحساس ده يا صاحبي ان احنا هنا كفريق بنشتغل بالشكل ده وده الطبيعي لينا والمناسب لينا. الثقافه كمان بتخلي الفريق يشتغل بانسجام من غير ما يتخانق، يعني لو الناس فاهمه احنا مين وبنشتغل ازاي فمش كل حاجه هتتحول لصراع شخصي او قرارات ارتجاليه. طب ازاي بقى نبني الثقافه دي؟ في 5 خطوات علميه ومجربه يا صاحبي نقدر نطبقها بكل سهوله، بس لازم نستمر عليها الاول. اول حاجه يا بطل حدد القيم اللي انت عاوز تبنيها جوه الفريق بتاعك، وابدا بسؤال نفسك لو الفريق ده كان شخص تحب يكون شكله عامل ازاي؟ يعني مثلا عايزهم يبقوا منظمين ولا مبدعين ولا ملتزمين بالمواعيد ولا بيحبوا يساعدوا بعض ولا صريحين في كلامهم ولا بيطوروا نفسهم باستمرار. واكتب القيم دي يا صاحبي في جمله واحده او 2 وخليها دايما مرجعك في كل حاجه. يعني مثلا احنا فريق بيشتغل باحترام متبادل وتطور مستمر وانجاز فعلي مش بس كلام. تاني حاجه يا صاحبي علشان تبني الثقافه دي هي خليك انت اول واحد يطبقها. يعني ما ينفعش مثلا تبني ثقافه الالتزام وانت بتتاخر على الاجتماعات، ولا تطلب منهم الشفافيه وانت بتخبي حاجات، ولا تطلب منهم يشتغلوا بابداع وانت نفسك بتكتم افكارهم حتى قبل ما تتقال. الثقافه يا صاحبي مش بتتكتب على ورق، الثقافه بتتشفك انت كقائد. اي قيمه عاوز تنشرها لازم تبان منك انت يوميا، لان الناس مش بتمشي ورا كلامك، الناس بتمشي ورا سلوكك. تالت حاجه يا صاحبي علشان تبني الثقافه هي قرر ثم قرر ثم قرر. العقل البشري يا بطل بيحتاج يتعرض لاي معلومه اكتر من 7 مرات علشان يقتنع بيها ويبدا يطبقها. فلو انت بتقول مثلا احنا فريق
الفريق بيعتمد على بعض ما تقولهاش مره واحده في اجتماع وتمشي، لا ده انت تقولها في كل مناسبه ليك، لما حد يساعد زميله، ولما فريق يحل مشكله من غير ما يرجع لك، ولما يحصل نجاح جماعي. لازم تعرف يا بطل ان الثقافه بتتبني بالتكرار والمعنى. رابع حاجه بقى يا صاحبي هي اربط السلوك بالثقافه. اي سلوك بتحبه اربطه بالقيمه اللي عاوز تنشرها. يعني مثلا لو حد بعت تقرير قبل وقته ما تقولوش بس شكرا يا فلان، لكن قول اللي عمله فلان ده مثال حقيقي على ثقافه الالتزام اللي احنا بنبنيها هنا. ولما حد يغلط ما تزعقش ولا حاجه، استغل الموقف ده وخليه فرصه علشان تنجح بيه الفريق بتاعك. يعني مثلا ممكن تقول الغلط ده بيحصل عادي، بس المره اللي جايه عايزين نكون اوضح من كده لاننا فريق بيعتمد على التواصل الشفاف. كده يا بطل انت بتعلم الناس في كل موقف من غير ما تعمل كورسات. خامس حاجه بقى في بناء الثقه هي احتفل بالقيم قبل الانجازات. يعني لو فريقك مثلا عمل شغل عظيم ما تحتفلش بس بالنتيجه، لكن احتفل بالروح اللي ورا النتيجه. يعني مثلا ممكن تقول انا فخور بالنتيجه دي، بس اللي انا فعلا مبسوط بيه هي روح التعاون اللي كانت باينه في كل خطوه. كده يا بطل الفريق هيبدا يفتخر بالسلوك، وده طبعا هيحافظ على الاستمراريه جوه الفريق. الخلاصه هنا يا صاحبي انك لو عاوز تبقى قائد كاريزما حقيقي ما تكتفيش باداره الناس، ده انت لازم تبني ليهم عالم بيشتغل بقيم واضحه وسلوك بيتكرر وقرارات بتعبر عن احنا مين. الثقافه يا صاحبي اللي بتزرعها النهارده هي اللي هتخلي الفريق يفتكرك بكره حتى لو مشيت. الخطوه الخامسه بقى يا صاحبي هي واجه الحقيقه. ما تستخباش ورا سلطتك يا بطل، لان احنا هنا بنتكلم عن مفتاح الكاريزما الحقيقي، وهو انك تبقى حقيقي. الناس بطبعها مش بتنجذب للقائد اللي بيحاول يبان انه معصوم، ولا اللي بيحط نفسه في برج عالي وبعيد عن الناس وعمال يقول لهم الاوامر بتاعته من فوق. الناس يا بطل بتمشي ورا اللي بيعترف وبيواجه وبيتحرك، مش اللي بيهرب او يغطي على فشله. وعلى فكره يا بطل يمكن تكون دي اصعب خطوه في السلسله كلها، بس في نفس الوقت هي الخطوه اللي بتفرق بين القائد المؤقت والقائد اللي بيحفر اسمه في قلوب الناس. طب يعني ايه بقى تواجه الحقيقه؟ بكل بساطه يا صاحبي يعني انك تبطل تبرر وتبدا تفهم. يعني تبطل تستخبى ورا منصبك وتبدا تبص لنفسك كانسان بيتعلم كل يوم. المواجهه دي يا بطل ليها 3 مستويات. عندك مثلا اول مستوى هو مواجهه نفسك، وتاني مستوى مواجهه فريقك، وتالت مستوى بقى مواجهه الواقع اللي حواليك. ما تقلقش يا بطل، هنتكلم عن ال3 دول دلوقتي وهنفككهم كده واحده واحده. اول حاجه يا صاحبي مواجهه نفسك. لازم تعرف يا صاحبي ان الكاريزما مش غرور، دي مسؤوليه ومسؤوليه كبيره جدا. لان كتير من الناس اول ما يبقى عنده شويه سلطات او فريق صغير بيمشي وراه بيبدا يصدق ان رايه دايما صح وانه اذكى واحد في القاعه. بس الحقيقه بقى ان ده اكبر فخ. دي يا صاحبي اخطر لحظه على اي قائد، لحظه الغرور. طب ليه بقى الكلام ده؟ بص يا صاحبي انت لما بتختار بتفقد اهم اداه عندك، وهي قدرتك على التعلم والتطور. وده علميا طبعا اثبت في دراسات كتير عن ظاهره اسمها وهم التميز. وده طبعا اللي بيخلي القائد يفتكر انه دايما فوق النقد، وده بيخليه يكرر نفس الغلطات ويبعد عن الحقيقه بتاعته. وهنا يا صاحبي بقى لازم تواجه نفسك وتعمل فيدباك كل شويه. تطلب من الفريق بتاعك انه يصارحك ويقول لك ايه المزايا وايه العيوب اللي موجوده فيك، واطلب منهم كمان ايه هي الحاجه الغلط اللي ممكن تكون عملتها الاسبوع ده، وايه القرار اللي كان ممكن تاخده احسن من كده. خد المبدأ ده يا صاحبي كده وامشي بيه. مش كل انتقاد هدم، ومش كل مدح انصاف. كمان يا صاحبي علشان تواجه نفسك لازم تواجه فريقك، ولازم تعرف ان الشفافيه مش ضعف، دي قوه، وقوه كبيره منك كمان. وخلي بالك لان في قاده اول ما الفريق يغلط يقلبوا الموضوع هجوم وينزل فيهم انتوا فاشلين، انا اللي شايل الشغل كله، محدش فيكم فاهم غيري. والنتيجه بقى يا بطل بتبقى ان الفريق بيتقفل والثقه بتقع، والناس بتشتغل علشان خايفه مش علشان مؤمنه. بس القائد الكاريزمي بقى لما تحصل ازمه بيبدا بالسؤال ايه اللي حصل وازاي نمنعه يحصل تاني. بيسمع وبيهدى وبيحلل، ما بيحاولش يطلع نفسه دايما الصح ولا يرمي الغلط على اضعف واحد موجود، لان بكل بساطه هو مش جاي يدور على مين غلط ومين صح، هو جاي يبني سيستم ما يغلطش. في شويه مواقف كده يا بطل بتزود الكاريزما بتاعتك، زي مثلا لما تعترف قدام فريقك انك خدت قرار غلط وتبدا تشرح ليه وتتعلم منه، ولما تحس ان في توتر وتفتح حوار صريح من غير اي اتهامات، ولما يحصل تغير كبير وتشرح اسبابه بكل وضوح حتى لو كانت الاسباب دي مؤلمه بالنسبه لك. كل ده يا صاحبي بيقول لفريقك القائد بتاعنا مش روبوت، بس هو قوي كفايه علشان يواجه ويتحمل. كمان يا بطل لازم تتعلم مواجهه الواقع. يعني من الاخر كده ما تبقاش زي النعامه، لان اكتر حاجه بتخلي الفريق يفقد الثقه في القائد هي لما يبان عليه انه مش شايف الحقيقه او يتهرب منها. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا تلاقي السوق بيقع وهو بيقول الدنيا زي الفل، تلاقي مثلا المشروع فاشل وهو بيقول استنوا شويه هو بس سوء حظ، تلاقي مثلا الفريق تعبان وهو بيقول انتوا بس بتدلعوا. القائد الكاريزمي يا بطل بيبص للواقع في عينه ويقول احنا عندنا ازمه بس مش هنستخبى لاننا لازم نحل. طيب ازاي بقى تواجه الواقع بشكل عملي؟ بص يا بطل اعمل تحليل دوري للوضع الحالي، الانتاجيه والمعنويات ومؤشرات الاداء، واسال العملاء او الجمهور هم شايفين ايه. خليك دايما يا صاحبي مستعد تراجع الخطط والاهداف لو الظروف اتغيرت. المرونه دي يا بطل جزء كبير جدا من الكاريزما. في دراسه من جامعه
جامعة هارفارد عن القيادة الناضجة وجدوا ان القادة اللي بيعترفوا بالاخطاء وبيطلبوا فيدباك بيرتفع مستويات الثقة فيهم بنسبة تتراوح من 30 ل 40% اكتر من القادة اللي بتجنب المواجهة. كمان في جامعة ستانفورد اتعملت تجربة على فرق بتشتغل في شركات ناشئة. الفرق اللي كان فيها قائد بيقول انا غلطت كانت بتحقق نتائج اعلى بنسبة 20% من الفرق اللي فيها القائد دايما بيلوم الفريق بتاعه. الخلاصة هنا يا صاحبي ان الشجاعة مش في السيطرة، الشجاعة في المواجهة. كاريزمة القائد ما بتتبنيش على الصوت العالي ولا الهروب ولا الغرور. كاريزمة القائد بتكبر لما تبص في المراية وتقول انا لسه بتعلم ولسه قدامي طريق طويل، وانا بقى مش هكدب على نفسي ولا على فريقي. الناس يا بطل ما بتحبش القائد اللي ما عندوش اخطاء، الناس بتحب القائد اللي بيغلط ويواجه ويفضل واقف. الخطوة السادسة بقى يا صاحبي هي شاركهم النجاح. يعني من الاخر كده ما تبقاش نجم لوحدك. في فرق كبير بين القائد اللي بيتمسك بالنجاح وبين القائد اللي بيوزع النجاح على المرؤوسين. اللي بيتمسك بالنجاح يا بطل الناس بتخاف منه، واللي بيوزع النجاحات بقى الناس بتحبه. ودي على فكرة واحدة من اقوى ادوات الكاريزما، وهي انك تخلي الناس تحس ان نجاحهم هو كمان نجاحك وانهم شركاء مش مجرد جنود عندك. تعال بقى نغوص في اعماق الخطوة دي كده شوية ونفهم هي بتشتغل ازاي علميا وليه ليها تأثير نفسي وسلوكي بيغير شكل العلاقة بين القائد والفريق. طيب يعني ايه تشارك فريقك النجاح؟ يعني ببساطة كده لما الفريق ينجح ما تقولش انا عملت، قول احنا نجحنا. يعني مثلا لما المشروع بتاعك ينجح قول مين اشتغل على ايه، ولما تطلع بفكرة جامدة ما تحتكرش الفضل لوحدك، ولما الإدارة تشكرك قول الفريق كله اشتغل جامد، ولما تظهر قدام الناس اسحب معاك الفريق في الصورة وما تلمعش لوحدك يا صاحبي. الناس يا بطل بتحس وبتحسب وبتفتكر، والقائد اللي دايما بيحوش الفضل لنفسه بيخلي فريقه يحس انه وسيلة مش شريك. بس القائد بقى اللي بيشاركهم بيديهم احساس بالقيمة، وده يا صاحبي هو اللي بيولد الولاء الحقيقي للفريق. لازم يا بطل تعرف ان الانسان بيحب الحاجة اللي شارك في صناعتها حتى لو كانت بسيطة. في مفهوم يا صاحبي في علم النفس اسمه الملكية النفسية، وده معناه ان كل ما القائد يدي التيم احساس ان هم مش بس موظفين، دول شركاء في النجاح، كل ما التزامهم كان بيزيد وابداعهم بيعلى. ومن هنا بقى يا بطل بتعرف ان انت لما تشارك النجاح فالثقة بتزيد. يعني لما الناس تحس ان انت مش بتاخد الفضل كله لوحدك بتثق فيك اكتر، وكمان الولاء بيتبني، وده لان الفريق بيحس ان انت بتقدره فيرجع لك بولاء حقيقي مش بس تنفيذ اوامر. الناس يا بطل بتشتغل بحب لانهم شايفين ان تعبهم مش بيضيع، وان القائد بيعرف يقول كلمة شكرا. كمان من ضمن ايجابيات مشاركة النجاح هي انك بتكبر في عيون الادارة والناس، لانهم بيشوفوا ان انت قائد كبير مش حد بيلمع على حساب غيره. وعندك مثلا يا صاحبي باراك اوباما في خطابه بعد الفوز في الانتخابات الرئاسية اول حاجة قالها النصر ده ليكم مش ليا. ومن هنا الناس كانت بتحبه مش لانه بس مثقف وذكي، لكن لانه دايما كان بيشارك الفضل وبيشكر الفريق وبيسلط الضوء عليهم. كمان يا صاحبي عاوزك تاخد بالك من اخطاء القادة اللي بيكتموا النجاح. بص يا صاحبي القائد لما بيطلع في الاجتماعات ويتكلم كانه هو اللي عمل كل حاجة، ولما بيظهر في الاعلام او قدام الادارة من غير ما يذكر الفريق بتاعه، ولما يبقى في جهد جماعي ويسيب الناس في الخلفية، فالنتيجة بقى بتبقى ان الفريق بيحس بالاحباط والابداع هنا بينزل والكاريزما بتتبخر. كمان يا بطل من الحاجات المهمة اللي لازم تعملها كقائد هي ارفعهم قدام الادارة. يعني لما تتكلم مع المدراء الكبار بتوعك قول الفضل بيرجع لفريق جامد شغال ورايا، وكمان شاركهم بس باخلاص مش تمثل عليهم. الناس يا صاحبي بتعرف تفرق كويس جدا بين اللي بيقول شكرا علشان الشو وبين اللي بيقولها وهو فعلا شاكر. ولو شكرتهم يا صاحبي قدام الكاميرا بس ونسيتهم بعد كده في الكواليس فبالظبط كده كانك ما شكرتهمش اصلا. الكاريزما يا بطل بتتبني على الصدق مش على التمثيل. شاركهم النجاح بعين كلها صدق، مش علشان تكسبهم لكن علشان هم فعلا يستحقوا الكلام ده. ولو انت شايف يا صاحبي ان هم ما يستاهلوش تشاركهم راجع نفسك وشوف هل مشكلتك ان هم فعلا ما حدش فيهم قدم المساعده، ولا انك ما قدرتش تلاحظ جهدهم، وهل انت شايف ان انت الوحيد اللي بيتعب؟ طب لو انت بقى شايف ان هم ما لهمش لازمه ليه سايبهم معاك لحد دلوقتي؟ الاجابه بكل بساطه يا صاحبي لانهم اكيد بيقدموا لك حاجه مفيده. القياده يا صاحبي مش بس انك تشتغل جامد لكن كمان انك تلاحظ تعب الناس، ولو في تقصير ظهر قدامك عالجه فورا، مش تتجاهل ال 90% الكويسين. وهنا بقى يا صاحبي رساله لكل قائد، ما تلمعش لوحدك وخليك الشمس اللي بتنور حوالين ناس كتير. ولو فريقك كسب وانت كسبت لوحدك هتخسرهم، بس بقى لو كسبتوا سوا هيفضلوا حواليك حتى وقت الخساره. الخلاصه هنا يا صاحبي ان كاريزما القائد مش بس في انه ياخد المجد، كاريزما القائد في انه يدي المجد للمرؤوسين. الناس يا صاحبي هتفتكر دايما ازاي خليتهم يحسوا بقيمتهم قبل ما يفتكروا انت عملت ايه. شاركهم النجاح هيشاركوك الولاء، وشاركهم الفخر هيشاركوك السعي، وشاركهم الحلم هيشاركوك الطريق. الخطوه السابعه بقى يا صاحبي هي علمهم يكونوا قاده زيك مش مجرد تابعين. بص يا صاحبي في نوعين من القاده، قائد بيبني حوالين نفسه ناس بتنفذ وبتسكت، وقائد تاني بيبني حوالين نفسه قاده تانيين مستقلين وواعيين وعندهم راي. النوع التاني ده يا صاحبي هو اللي بيصنع الفرق، وهو اللي عنده كاريزما حقيقيه ومؤثره ومستمره حتى لو ما كانش موجود طول الوقت. طب يعني ايه بقى تخلي فريقك كله قاده؟ بص
بص يا بطل، يعني تخلي كل فرد عنده استقلالية يفكر ويتصرف، مش بس يستنى أوامر. تديهم مساحة يتعلموا ويجربوا ويغلطوا، وكمان تديهم فرص قيادة صغيرة جوه المشاريع أو في لحظات معينة، وتدعم قراراتهم بدل ما تسحب منهم دايما الدفة. وكمان تشجعهم يتكلموا ويعرضوك لو عندهم وجهة نظر. القائد الناجح يا صاحبي مش اللي حواليه تابعين، القائد الحقيقي هو اللي بيخلق قادة زيه بالظبط. طب ليه بقى الخطوة دي مهمة؟ أول حاجة يا صاحبي لأنها بتكبر الفريق وبتخليه متنوع، يعني لما كل واحد يبقى عنده شخصية قيادية فالفريق هنا بيبقى غني بالأفكار وسريع في الحلول ومتين في المواقف الصعبة. وكمان الخطوة دي مهمة جدا لأنها بتزود الولاء والانتماء، لأن الناس بتحس إن أنت مش بس بتستغلهم لكن كمان بتبنيهم. القائد الحقيقي يا صاحبي بيتقاس مش بس بعدد التابعين لكن بعدد القادة اللي طلعوا من تحته. في نظرية علمية شهيرة جدا اسمها نظرية القيادة التحويلية. النظرية دي يا صاحبي بتقول إن القائد اللي بينقل فريقه من تابعين لقادة هو أكتر قائد بيأثر على المدى البعيد، وده طبعا بيتم من خلال الإلهام والتحفيز وبناء القدرات ودعم الاستقلالية. وفي كمان حاجة تانية في علم النفس التنظيمي اسمها القيادة التمكينية، والمقصود بيها هنا إن القائد الناجح بيخلي كل فرد في الفريق يحس إنه قادر وله دور حقيقي وصوته مسموع. القيادة هنا يا صاحبي مش بس إصدار أوامر، ده عملية تعلم مستمر. طب إزاي بقى تدرب فريقك يبقوا قادة زيك؟ أول حاجة يا صاحبي تشجعهم ياخدوا قرارات، يعني ما تردش كل سؤال ولا تحل كل حاجة لوحدك، سيبهم يختاروا حتى لو هيعملوا غلط. يعني مثلا لو حد بيقول لك نعمل إيه في الموقف ده ما تجاوبش فورا وقول له أنت شايف إيه، خليهم يفكروا شوية يا صاحبي، لأن العقل القيادي بيتبني بالتجربة مش بالتلقين. تاني حاجة يا صاحبي شاركهم في التخطيط، يعني بدل ما تخطط لوحدك وتقول لهم ينفذوا، شاركهم من البداية وقول مثلا أنا بفكر أعمل كده، إيه رأيكم في الكلام ده؟ وده طبعا لأن اللي بيخطط بيحس بالمسؤولية. صدقني يا صاحبي لما المرؤوس يحس إن هو شريك في الرؤية هيبقى قائد طبيعي ومسؤول كبير. كمان أنت ممكن تديهم مشاريع يقودوها بنفسهم حتى لو كانت مشاريع صغيرة على فكرة، يعني مثلا خليه يقود اجتماع أو يدير جزء من مشروع أو يمثل الفريق بتاعه قدام الإدارة. وده طبعا لأن كل مرة بيقود فيها حاجة بيتعلم مهارة جديدة وبيتحمل الضغط وبينظم الوقت والتواصل والتحفيز وبيتعلم القرارات السريعة. رابع حاجة بقى يا صاحبي علشان تخلق قائد واعي هي خليه يغلط ويتعلم. القائد يا صاحبي اللي عايز يبني قادة لازم يتقبل الأخطاء، وده طبعا لأن الغلط هو المدرسة الحقيقية للقيادة. ولو كل مرة حد بيغلط تخوفه أو تعاقبه مش هيتعلم، الكل يا صاحبي هيخاف. إنما بقى لو احتويت الغلطة وحولتها لدرس فهتطلع منه قائد جامد في المستقبل. خامس حاجة بقى يا صاحبي هي علمهم يقولوا لأ لو شايفين إنك غلطان. اللي بيقول لك حاضر دايما على طول ده مش قائد، ده مجرد واحد تابع ليك. علشان كده بقى يا صاحبي شجع الفريق يعارضك بالنقاش والأسلوب، وقول لهم لو مش مقتنعين قولوا، لأن دايما في وجهة نظر تانية. وده مش ضعف منك، ده قمة القوة، لأن القائد القوي بيحب يسمع مش بس يتسمع. عايزك بقى يا صاحبي تاخد بالك من شوية عقبات كده ممكن تقابلك وانت بتصنع القائد. خد بالك بقى من العقبات دي. أول عقبة يا صاحبي هي حب السيطرة. بعض القادة بيحبوا يفضلوا هم المصدر الوحيد للحكمة وبيخافوا يطلعوا حواليهم ناس أقوى منهم، بس الحقيقة بقى إن القائد القوي مش بيقلق من قوة اللي حواليه، ده هو بيبقى فخور جدا إن طلع من تحته ناس أقوياء. تاني عقبة بقى يا صاحبي هي الخوف من الغلط. لو دايما بتحاول تمنع أي غلط هتخلي الناس دايما خايفة إنها تجرب، والمبادرة عندك والمبادئة هتموت. علشان كده يا صاحبي افتح مساحة للتجربة واحتوي النتائج. لازم تعرف إن اللي بيجرب أكتر بيتعلم أسرع. تالت عقبة بقى يا صاحبي هي غياب الصبر. بناء قائد بياخد وقت طويل جدا ومفيش حاجة اسمها زرار يخلي حد قائد. علشان كده يا صاحبي بقى اديهم فرصة وشوية شوية كده هتتفاجئ قد ايه كبروا قدام عينك. الخلاصة هنا يا صاحبي ان القائد الناجح بيخلق قادة مش بيجمع تابعين حواليه. ولو موتك او غيابك وقف الشغل يبقى انت ما كنتش قائد، انت كنت مجرد كنترول بس عليهم. لكن بقى لو غيابك بيبرز ناس تانية طلعت من تحت ايدك يبقى انت بنيت مؤسسة مش بس فريق. فكر في نفسك يا صاحبي كمدرب كرة كده مش بس لعيب. لو كل لاعب في فريقك بقى نجم يبقى انت كده بقيت مدرب عظيم. وقبل ما نختم بقى يا صاحبي عاوز اقولك على حاجة مهمة جدا. لو فاكر ان القيادة انك تفضل دايما في الصورة فكر تاني، لان القائد الحقيقي هو اللي بيعرف يختفي والفريق يكمل لوحده، هو اللي بيوزع الثقة وبينقل القوة ويخلق جواه ناس اقوى منه كمان. ما تبقاش يا صاحبي مركز على كل حاجة وخليك دايما المنبع اللي بيطلع منه اكتر من نجم. الخطوات اللي اتكلمنا عنها النهاردة يا صاحبي مش مجرد نظرية، دي أداة بتفرق بين مدير بيدور على شغل وقائد بيبني تاريخ. علشان كده يا صاحبي جرب وغامر ولم وخلي كل واحد حواليك يحس انه قائد، وساعتها بقى يا صاحبي هتكتشف الكاريزما الحقيقية. ولو الفيديو ده لمسك شاركه مع حد شايف فيه قائد، واستناني يا صاحبي في الخطوة اللي جاية ان شاء الله. اشوفكم بخير.